دونك غنشوفو دابا ايسي لانتيغرال ديال 1 سيغ اكس غاسين 1 بليس اكس كاري دي دو اكس كيلكو اكس بوزيتيف. دونك هنا الهدف ديالنا شنو هو نكتبو لانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس على شكل الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس وفي بريم دو اكس دي دو اكس. مزيان دابا انا كون كان عندي غير الانتيغرال ديال 1 سيغ اكس وبلاصه هاد 1 غاسين 1 بليس اكس كاري تكون عندي غير اكس دي دو اكس. شنو هي هادي ديال الانتيغرال ديال موان 1 من جهه موان 1. دونك هي الانتيغرال ديال 1 سيغ اكس كاري دي دو اكس ياك، والبريميتيف ديال 1 سيغ اكس كاري هي موان 1 سيغ اكس زائد كونستانت. دونك هذا هو الانتيغرال ديالي انا، ولكن المشكل عندي غاسين 1 بليس اكس كاري. اجي علاش ما ناخذش في دو اكس هي غاسين 1 بليس اكس كاري. لا خدت في دو اكس غاسين 1 بليس اكس كاري الديريفي ديالها في بريم دو اكس اش تساوي الديريفي ديال غاسين اي. ها هي مشي غابيل ثاني الديريفي ديال غاسين اي شنو هي اي بريم سيغ دو غاسين اي. دونك الديريفي ديال غاسين 1 بليس اكس كاري دونك هي اي بريم عندي انا اي هي 1 بليس اكس كاري دونك اي بريم هي 2 اكس سيغ دو غاسين 1 بليس اكس كاري غتمشي 2 مع 2 غتبقى ليا هي اكس سيغ غاسين 1 بليس اكس كاري. اسكو في دو اكس كونتيني غاسين 1 بليس كاري كونتيني دونك دو كلاس سي زيرو. ولا ديريفي بروميير اكزيست هي عارفين لا كلاسيك هي اكس سي غاسين 1 بليس كاري اكزيست اي كونتيني دونك هاد اف دونك في دو كلاس سي. دونك تاني حاجه خاص تكون ستريكتوم مونوطون دابخي التيوريم تقول لك تكون في دو كلاس سي ان ستريكتوم مونوطون في بريم دو اكس تساوي اكس غاسين 1 بليس كاري وكالكو سو اكس بيو ستريكتوم زيرو دونك هادي ستريكتوم بوزيتيف. ولا كان ستريكتوم بوزيتيف دونك في ستريكتوم كرواسونج. دونك سا امبليك بان في اي de classe C1 et strictement croissante. Donc je vérifie les hypothèses du théorème. Alors on a phi de x ناخذ racine 1 plus x carré ça marche. donc phi prime de x تساوي هي x racine 1 plus x carré خاصني نبين هنايا. دونك خاصني نبين هنا دونك تساوي هي الانتيغرال نجي هنا نكتب دي دو اكس خاصني انا خاصني x racine 1 plus x carré ها هي. دونك نضرب في x ونقسم على 1 plus x carré مزيان. دونك هادي 6 هنا خاصني نحيدها دونك ها هي غنضرب فيها 1 بلس اكس كاري والاكس ضرب شي خاصني نقسم عليه ها اكس مع هاد اكس اللي كان هي اكس كاري ومع هاد غاسي اللي كان ها هي 1 بلس اكس كاري مزيان. دونك هادي غتمشي مع هادي غتبقى هي تساوي هي الانتيغرال ديال 1 سيغ اكس كاري فوا اكس سي غاسين 1 بلس اكس كاري دي دو اكس صافي. دونك دابا غنجي ندير اون بوز y تساوي هي في دو اكس هي غاسين 1 بلس اكس كاري دونك غاسين 1 بلس اكس كاري. اول ايطاب مهمه. ثاني ايطاب مهمه تندير دي دو y تساوي تنكتب دي دو اكس تساوي تمشي ندير في غاسين 1 بلس اكس كاري لقيتها بان اكس غاسين 1 بلس اكس كاري دونك هي اكس غاسين 1 بلس اكس كاري مزيان. هادي ثاني ايطاب مهمه. الوغ ترجع ما عنديش ثالث ايطاب حيت ما عنديش لي بورن دونك نستعمل شونجمون دو فاريابل دو فوا باش نمشيو باش نرجع. دونك الوغ ايسي سنكتب هنا تساوي هي الانتيغرال فيما يبان ليا غاسين 1 بلس اكس كاري نعوضو بايكغيك عندي 1 سيغ اكس كاري شحال تساوي اكس كاري شحال تساوي ايكغيك كاري ناقص 1 دونك ايكغيك كاري ناقص 1 فوا اكس سي غاسين 1 بلس اكس كاري دي دو اكس من غير كدير دو ايكغيك. هذا زدت هاد الكسر غادي ندير هنا دي دو ايكغيك ندير تساوي دونك 1 سيغ y كاري موان 1 نمشي ندير لا ديكومبوزيسيون ديالي موان سامبل دونك 1 سيغ y موان 1 وهنا y بليس 1 دير y هنا فاكتوريزيتا وهادي تكتب با لا ديكومبوزيسيون ديال موان سامبل تكتب اون ايلمون سامبل a سيغ y موان 1 زائد b سيغ y بليس 1 دي دو y و ا كي غندير تلقاه و بي كي غندير تلقاه غنستعمل لا تكنيك ديال ملتيبليكاسيون. ا تساوي جو في ملتيبلي بار y موان 1 فوا f جو دون y لا فالور 1 ها f سي سا f. دونك الا ضربت في y موان 1 ضربت في y موان 1 تبقى 1 ساغي بليس 1 ونعطي y واحد تجيني 1 دومي دونك a ايكال 1 دومي. بوغ b غنضرب في y بليس 1 غنضربها في اف وغنعطي الايكغيك لا فالور موان 1 دونك تساوي غنضرب في ايكغيك بليس 1 نمشي نعطي ايكغيك فالور موان 1 تجي موان 1 دومي. دونك هادي ا وهادي بي دونك غنغومبلاسي دابا ا بسون اكسبريسيون هي 1 دومي سيغ ايكغيك موان 1 زائد بي هي موان 1 دومي سيغ ايكغيك بليس 1 دير ايكغيك. اش غندير دابا غنفاكتوريزي ب 1 دومي نخرجها تبقى لي الانتيغرال ديال 1 سيغ ايكغيك موان 1
moins 1 sur y plus 1 دي دو y. شنو هي البريميتيف ديال 1 sur y moins 1؟ هي الان ديال الفالور ابسولي ديال y moins 1. دونك تساوي 1 دومي الان ديال الفالور ابسولي ديال y moins 1 زائد شنو هي البريميتيف ديال 1 sur y بليس 1؟ هي الان ديال y الفالور ابسولي ديال y بليس 1. دونك ناقص الان ديال الفالور ابسولي ديال y بليس 1 زائد كونستانت. ça marche. دونك هادي تساوي هي الان ديال y moins 1 ناقص هادي. دونك هي الان ديال الفالور ابسولي ديال y moins 1 sur y بليس 1 زائد كونستانت. ça marche. دونك هادي صافي 1 دومي غتدخل غتولي ln ديال راسين ديال y moins 1 اون فالور ابسولي لا y زائد 1 اون فالور ابسولي زائد كونستانت. اور اش عندي انا؟ عندي y شنو هي؟ عندي y هي راسين 1 بلس x كاري راسين 1 بلس x كاري. اور كالكو سوا x سوبيريور ستريكتومون 0 غنكتب هنا كالكو سوا x سوبيريور ستريكتومون 0 x كاري كي غتكون سوبيريور ستريكتومون 0 1 بلس x كاري كي غتكون سوبيريور ستريكتومون 1. دونك الراسين سوبيريور ستريكتومون راسين وراسين 1 شحال تيساوي؟ دونك سوبيريور ستريكتومون 1. دونك هادي كبر ديما من 1. دونك y حيت راسين 1 بلس x كاري هي y. دونك y كبر من 1 y كبر من 1. دونك نحيد الفالور ابسولي تبقى بوزيتيف. دونك هادي هي ln ديال راسين ديال y moins 1 sur y plus 1 زائد كونستانت. ياك دابا قلت غنستعمل الشونجمون دو فاريابل دو فوا باش نمشيو باش نرجع. دابا خصني باش نرجع y شنو هي؟ راسين 1 بلس x كاري. دونك لا فالور الاخرى ديال الانتيغرال هي ln ديال راسين y سي كوا y هي راسين 1 بلس x كاري هي راسين 1 بلس x كاري. دونك هي راسين 1 بلس x كاري ناقص 1 على كوا على راسين 1 زائد x كاري زائد 1 زائد كونستانت. دونك هادي هي لا فالور ديال الانتيغرال ديالنا ايسيس. الوغ عندنا ايسيت الانتيغرال ديال 1 sur 1 بلس sin كاري دو x دي دو x. الوغ الهدف ديالنا حنا نكتبو الانتيغرال ديال اف دو x دي دو اكس. لحد الان هذا هو الهدف. من غندخلو ديال الانتيغرال شويه صعب منبقاوش نكتبو اف دو اكس على شكل جي ديال في دو اكس جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس. تولي صعيبه تلقى اف كوم هاد لي كريتير ديال جي دو في دو اكس. ديريكتومون غنستعمل شونجمون فاريابل ونخرجو بيه وسط. الوغ عندنا الانتيغرال. تخيلوا كون كان عندي بلاصه سينيس اكس عندي اكس ماشي عندي الانتيغرال ديال 1 سيغ 1 بلس اكس كاري دي دو اكس. شنو هي البريميتيف ديال 1 سيغ 1 بلس كاري دي دو اكس؟ سو نو ريان كو الارك طونجون ديال اكس ارك طونجونت ديال اكس زائد كونستانت. علاش؟ حيت لا ديريفي ديال الارك طونجون ديال اي لا ديريفي ديال الارك طونجونت ديال اي اش تساوي؟ هي اي بريم سيغ 1 بلس اي كاري. سا مارش. الوغ دابا البروبليم عندي هو السينيس. ناخد في دو اكس ناخد هي سينيس دو اكس ناخد هي سينيس اكس. ديريفي ديال في دو اكس شنو هي؟ ديريفي ديال السينيس هي كوسينيس اكس. الوغ عندي سينيس فونكسيون كونتيني دونك هادي دو كلاس سي 0 والديريفي ها هي كوسينيس اكس اكزيست و كونتيني دونك هادي دو كلاس سي 1. سا امبليك بان في دو كلاس سي 1. ثاني حاجه اسكو في ستريكشن مونوطون عندي في دو اكس هي سينيس دو اكس. هذا سينيس مي با اون فونكسيون ستريكتور مونوطون. السينيس الكراف ديالها كي داير كومسا شويه داير عاوتاني كومسا بيريودك دو بيريود دو بي تيبقى يتعاودها داير عاوتاني كومسا هو غادي. دونك هنايا كاينه لا فالور هنا كاينه لا فالور هنا كاينه لا فالور موان 1 هنا راه غادي راه تحت هادي هنا كاينه لا فالور موان 1 هنا كاينه لا فالور 1. شوف السينيس مره كرواسونج مره ديكرواسونج مره ديكرواسونج مره كرواسونج. دونك سينيس ني كرواسونج ني ديكرواسونج فونكسيون بيريودك كتبقى تعاود. الوغ سا مارش. الوغ شونجمون دو فاريابل خدتو نجي فيريفي با لي زيبوتيز. خاصو يكون اول حاجه ستريكتور مونوطون وثاني حاجه تكون دو كلاس سي 1 و دو كلاس سي 1 مي ني با ستريكتور مونوطون. نقدر نميك على ني با ستريكتور مونوطون ولكن البروبليم فين كاين شنو هو؟ دونك انا خاصني نكتب الانتيغرال ديال هذا كوم جي ديال في دو اكس وفي بريم دو اكس. دونك خاصني في بريم باش نقسمها على جوج. دونك غتجيني هي الانتيغرال غنحط هنا دي دو اكس ونحط هنا في بريم دو اكس. في بريم دو اكس شنو هي كوسينيس. دونك غتجيني هي كوسينيس اكس هنايا وهنا غتجيني هي واحد غتجيني هي واحد بليس سينيس كاري دو اكس غتجيني هنايا كوسينيس دو اكس ثاني. هاي كوسينيس اللي ضربت هنا خصني نقسم عليه هنا مزيان. دونك هنايا غنبوزي شونجمون فاريابل انا هو السينيس. دونك غتجيني هادي 1 بليس y كاري وهادي غتمشي وهاد كوسينيس غتبقى
اللي حاصل فيها تاني خاصني كيفاش غتدخل ليا فيها الكوسينيس مع كوسينيس كسينيس. دوك هادي غتحماض عليا شويه. كل ما كانت هادي كل كانت مثلا حطوا لنا هنايا بلاصه واحد عطينا الكوسينيس، عطاونا الانتغرال ديال الكوسينيس دي دو اكس على 1 بلس سينيس كان. دونك هادي ساهله، ما غادي هاد الكوسينيس ما غنزيدهاش، دونك غنخرج ديريكتومون هنايا ساهله. غادي نقاد الانترفال كيما غنديرو في ليكزومبل 8. دونك نقاد الانترفال وانا ساهل عليا القضيه، بريسيز الانترفال وساهل كا. ولكن المشكل فين عندي دابا؟ عندي في هاد الكوسينيس اللي تزاد الوغ غتشوفمون فاريابل مسلكنيش. ناخذ انا شي شونجمون فاريابل يكون فيه السينيس وتكون فيه حتى الكوسينيس. اجي انا عارف بان الطونجون دو اكس تساوي هو السينيس دو اكس سيغ كوسينيس دو اكس. مزيان، ناخذ شونجمون فاريابل هو الطونجون. مزيان، لاخاطش في دو اكس هي الطونجون دو اكس. ديريفي في بريم دو اكس شحال تساوي؟ لا ديريفي ديال الطونجونس هي 1 بلس طونجونس كاري دو اكس. مزيان، دونك طونجونس سي فونكسيون كونتيني دونك دو كلاس سي 0. لا ديريفي هاي اكزيست وهادي كونتيني دونك في دو كلاس سي 1. مزيان، اسكو طونجون فونكسيون ستريكتومون مونوطون؟ وي سي فونكسيون ستريكتومون مونوطون. علاش؟ حيت الكراف ديال الطونجون دير كوم سا و بيريوديك دو بيريود بي. ها هو دير كوم سا. هنا كاينه موان، هنا كاينه بي سيغ 2، هنا كاينه موان بي سيغ 2. دير كوم سا وهابط كوم سا تيفوتش موان بي سيغ 2 ومعرفش في بي سيغ 2 موان بي سيغ 2 وتيبقى يتعاود بيريوديك دو بيريود بي. هنا عندي 0، هنا عندي بي سيغ 2 موان بي سيغ 2، هنا عندي بي وتاني تيدير كوم سا تيطلع وتاني تيهبط وتيبقى يتعاود حتى هنا ميم شوز، تيبقى يتعاود من هنا تاني طالع هابط موان بي سيغ 2. غنزيد عليها هنا 0 تجيني هنا موان بي حيت بيريوديك دو بيريود بي. هنا موان 3 بي سيغ 2. هاد لو بوان هي موان 3 بي سيغ 2. دونك معرفش في هاد موان بي سيغ موان 3 بي سيغ 2 موان بي سيغ 2 سا مارش. الوغ الطونجونس فونكسيون ستريكتومون مونوطون. هاي كرواسونج. مزيان الخوض. دونك فونكسيون ستريكتومون مونوطون، ولكن خاصني بعدا اول حاجه هاد لا فونكسيون ديالي، هاد لا فونكسيون ديالي انسيغ ان بي سي اكس كاري دو اكس. خاصني نخرج طونجونج. باش نخرج طونجونج انا عارف بان ان سيغ كوسينيس كاري دو اكس اش تساوي هي 1 زائد طونجونج كاري دو اكس. اللي باقي ما عرفش كيفاش انا نقول لكم كيفاش. عندي ان شنا هي؟ نعرف بان كوسينيس كاري دو اكس زائد سينيس كاري دو اكس تساوي 1 وعلى كوسينيس كاري ها هي دو اكس، وهذه مع هذه تعطيني 1 وهذه ما تعطيني طونجونج كاري. سا مارش. الوغ اش غندير هنا؟ غنقسم هنا على كوسينيس كاري باش نلقى طونجونج كاري. دونك هذه ما مسلكانيش، نرجع للانتيغرال ديالي. دونك تساوي هي الانتيغرال هنا غنقسم على 1 سيغ كوسينيس كاري دو اكس. ندي دو اكس نخليها هنا، وهنا غنقسم على نضرب في 1 سيغ كوسينيس كاري دو اكس. غتجيني 1 بليس سينيس كاري دو اكس اللي كانت هنا مكتوبه. هاي هادي زدت هنا هادشي ما درتش. دونك هادي شنو هي؟ 1 سيغ كوسينيس كاري هي 1 بليس طونجونج كاري. والخوت خاص كوسينيس تكون ديفيرون دو 0. خاص كوسينيس تكون ديفيرون دو 0 باش نقسم عليها. ياك خاص نقسم شي حاجه ديفيرون دو 0. انا عارف اصلا بان الطونجون تساوي السينيس سير كوسينيس، يعني خاص كوسينيس ديفيرون دو 0. هذاك الشيء علاش محيد هنايا بي سيغ 2 موان بي سيغ 2 موان 3 بي سيغ 2 وهنايا بي سيغ 2 هنايا 3 بي سيغ 2. هادشي علاش هاد لي بوين ما داخلينش في الانترفال ديال الديفينيسيون ديال الطونجون. سا مارش. دونك هي 1 بلس طونجونج كاري دو اكس. هنا 1 سيغ كوسينيس كاري ضربتها في 1 تولي 1 سيغ كوسينيس كاري زائد سينيس كاري سيغ كوسينيس كاري طونجونج كاري. دونك 1 سيغ كوسينيس كاري هي 1 بلس طونجونج كاري دو اكس زائد سينيس كاري سيغ كوسينيس كاري طونجونج كاري دو اكس دي دو اكس. سا مارش. دونك هادي تتساوي هي الانتيغرال 1 plus tangente carré de x sur 1 plus 2 tangente carré de x دي دو اكس. الوغ مزيان. واش يبان لي هنا؟ تيبان لي بان 1 بلس طونجونج كاري دو اكس غير كل ديريفي ديال الطونجونج. ها هي فين كتبتها؟ ها هي 1 بلس طونجونج كاري. دونك هاد الانتيغرال مقاد وساهل. دونك هادي 1 سير 1 بلس 2 طونجونج كاري ديال اكس 1 بلس طونجونج كاري ديال اكس دي دو اكس. مزيان. ولكن دونك هو الانتيغرال ديال ساهل. غنبوز ايكغيك هي طونجون دي اكس. طونجون دي اكس يفيريفي كلشي، ولكن طونجون ديفيني في هاد الانترفال. شنو هو الانترفال ديال ديفينيسيون ديال الطونجون؟ هو كالكو سوا اكس appartient à l'ensemble moins pi sur 2
زائد كابي، حيت طونجونس بيريوديك دو بيريود بي. ها هي موان بي سور دو بي سور دو الانترفال، وغنبقى نعاود فيه، يعني غنزيد ليه بي غيولي هنا، غنقص منو بي غيولي هنا. دونك هي موان بي سور دو بليس كابي و بي سور دو بليس كابي. ها هو هادي لا دو، ها هو دونك دو تيركو كا فين كاينه، كا ابارتيان انصومبل زد. شنو هو زد؟ نفكركم بعدا زد شنو هو لونسومبل دي زونتي غولاتيف، في 0 1 2 3، هي غادا وفي ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 وهي غادا. دونك هذا هو الانترفال اللي خدام فيه انا في شي لا بليبار دي زيكزومبل تلقاهم تعطوك انتيغرال تقول لك بريسيزي، تقول لك ايتيزي ان شونجمون دو فاريابل اي بريسيزي الانترفال ديتود. دونك هنايا فين كاين اكس، دونك كالكو سوا اكس ابارتير دو الانترفال، ها هو الانتيغرال ديالك خاصك تجي هنايا. هنا في البدايه اش عطاونا كالكو سوا اكس ابارتير ار، عندنا اكس في ار ما قالوا لنا والو، ولكن من دزت انا لهاد الانتيغرال خاص يكون اكس ابارتير دو الانترفال، دونك خاص يكون اكس ابارتير ار انترسيكسيون يتقاطع ما بين ار وهذا، يعني ناخذ اصغر انترفال، هذا تقاطع مع هذا مع مون بي سور دو زائد كابي، هنا بي سور دو زائد كابي تيركو كا ابارتيان ها زد. والتقاطع ديال هاد الانترفال شحال تيساوي؟ ار هو الكبير غيتقاطع مع هذا، دونك هو هذا، دونك كالكو سوا اكس ابارتيان ان انترفال موان بي سور دو زائد كابي و بي سور دو زائد كابي تيركو كا ابارتيان زد. دونك هذا هو الانترفال اللي خدام فيه، من تقول بريسيزي الانترفال هذا هو الانترفال اللي خدام فيه كالكو سوا اكس ابارتيان لهاد الانترفال، هذا هو الانترفال اللي خدامين فيه حنا دابا، هذا هو الانترفال اللي بريسيزي الانترفال، هذا هو الانترفال. الوغ دابا غنجي ديريكتومون ندير اون بوز، صافي كلشي ولا ساهل. المشكل عندي غير في هذا الانترفال، دونك اون بوز. وكيفاش لقيت طونجونت اكس؟ خاص يبان لي بان السينيس ما مسلكنيش هنايا، حيت السينيس هي اون فونكسيون بيريوديك، مره كرواسونج مره ديكرواسونج. دونك غنجي دابا ندير اون بوز ايكغي ايكال في دو اكس. في دو اكس شنو هي؟ هذا مابقاش مسلكنا، دونك غنشوفو هذا في دو اكس هي طونجونت دو اكس. اول ايطاب. ثاني ايطاب دي دو ايكغي باش نحطها هنا، كتبنا دي دو اكس نمشي ندير الطونجونت شي ان بليس طونجونت كاري دو اكس. اللي نسى لا ديريفي ديال الطونجونت انا نكتب لك هنا، لا ديريفي ديال الطونجونت ديال يو اون جينيرال اش تساوي؟ هي اي بريم وهنا ان بليس طونجونت كاري ديال اي. الا كانت اكس غتولي اكس بريم هي واحد، غتبقى ان بليس هي طونجونت كاري ديال اكس. ها هي هادي ثاني ايطا مهمه. كان عندي لي بورن كاع ما يطلع لي هادشي، غيطلع يجي داكشي ساهل دغيا، غيكون مسهلين القضيه. انا ما عطينيش لي بورن، يعني عندك شي شويه صعيب. صافي دابا غنستعمل شونجمون دو غياب دو فوا باش نمشيو باش نرجع. الوغ فمي يبان لي الطونجونت اكس نعوضو بايكغي، نرجع ايسات ديالي. ايسات ديالي كي كتبتها على شكل هاد الشكل، دونك ان سيغ الانتيغرال ديال ان سيغ ان بليس دو طونجونت كاري دو اكس، يعني هي ايكغي كاري، وهنا ان بليس طونجونت كاري دو اكس سون غير كدير دو ايكغي. هاهي ان بليس طونجونت كاري دو اكس ديال اكس هي ان بليس طونجونت كاري دو اكس هي دي دو ايكغيك. دونك الانتيغرال ساهل دابا. غادي فاش تفكركم في لا ديريفي ديال ارك طونجونت هي اي بريم سيغ ان بليس اي كاري، هادي خاص غير دو تدخل هنايا، دونك غتولي راسين دو ايكغيك لو تو كاري سا مارش دي دو ايكغيك، ولا ديريفيت غاسين دو ايكغيك تعطينيش عندي اي بريم هنايا، لا ديريفيت هادي تعطيني غاسين دو، انا ما عنديش غاسين دو، دونك غنزيد غاسين دو ونقسم على غاسين دو. دونك غاسين دو باش نحيد المقام غنضرب في غاسين دو تولي دو غاسين دو، وهادي شنو هي؟ هادي سي غيان كو غاسين دو ايكغيك بريم سيغ ان بليس غاسين دو ايكغيك تو كاري دي دو ايكغيك سا مارش. دونك هادي غاسين دو سيغ دو، وهادي البريميتيف ديالها هي ارك طونجونت اي، دونك هادي ارك طونجونت اي، وانا عندي اي هي غاسين دو فوا ايكغيك، دونك هي غاسين دو فوا ايكغيك زائد كونستونت سا مارش الخوت. دونك هي غاسين دو سيغ دو ارك طونجونت غاسين دو، قلت لكم خاصني نستعمل شونجمون دو فاريابل دو فوا باش نمشيو باش نرجع. ايكغيك شنو هي؟ طونجونت اكس، ها هي طونجونت اكس زائد كونستونت. دونك ها هو الانتيغرال ديالي، لقيت لا سوليسيون ديالو.